نعطيك تحكيم، تحكيم انت، نعطيك تحكيم، نعطيك تحكيم، غنبين لك وغادي تمشي معايا في الخط. المقابلة ديال المغرب وأنا حنا محتاجينها، التعادل ولا الهزيمة راه صافي مشات البطولة رسميا، حنا محتاجينها. الحكم شنو غيدير؟ حنا رابحين ب1-0، ماركا يوسف انوار. اش غيدير الحكم؟ مع الدخلة تاع deuxième غيطرد لينا يوسف انوار، ما دار حتى حاجة. موراها غادي يعطي بينانتي، غادي تبلونجا ناخذ بالو، غيديها ليا لعب بيدو ويدير راسو ضربتو في وجهو، راه هو اللي ضربني انا في سميتو في الفك ديالي بيدو، دا ليا كره ودا عطى بينانتي. راه كاينه ديك بينانتي في يوتيوب، راه كاين اي واحد يجاوبها. قبل ما تضرب بينانتي قالوا لي علي حاسين بك هذه الجبده، هذه في حد ذاتها واحد la motivation كبيرة تعطى ليا. باش نشكر يوسف اللي كانت واحد البادرة منه قبل في البطولة، كانت واحد المنافسة شريفه وشرسه بطبيعة الحال. كنا حنا كنربحوا الجيش كتربح، كنربحوا حنا في خريبكا الجيش ربح. فراسك حنا ما كناش خليل خلاها غير شرسة، خلاها غير شرسة، خلاها غير شرسة. نشاهد حضور العنصر النسوي، كرة للعطاوي، فرصة خطيرة، خروج الحارس خطيرة في لقطة كان بإمكانها أن تقدم فرصة المرور والدخول داخل منطقة العمليات. طبعا هناك ضربة جزاء للجيش الملكي. شوفوا هذه الحالة سي رشاد، لا لا شنو كيدار لك في هذه الحالة؟ ضربة جزاء واضحة، ضربة جزاء واضحة. ما فهمتش، قال لك توصل به نهار 4 ابريل، انا ما توصلت حتى شي حاجة باش تلومني فيها انايا، فكون كون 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 صيفطوا لي هذه نقدر ندير محامي، نهضر مع الناس ديال الجيش باش يستانفوا ليا. الحمد لله، واخا كذلك فريق الجيش الملكي صراحة اللي قام بواحد مجهود كبار باش يحيدوا لي هاد السنة هاد السنة هاد السنة هاد. غادي نشوفوا السلوك ديال محسن متولي مع اللاعب حمد الله. امامكم الحركة والصورة، تفضل ماجد. غادي نشوفوا هنا شهر الحكم بطاقة صفراء، ونشوفوا القرار ديال الحكم بعد السلوك ديال محسن متولي امام عبد الرزاق حمد الله. تفضل. انا اعتقد هنا في هذه الحالة، في هذا السلوك، سلوك شيئا ما غير مقبول، لان اللاعب قام برمي اللاعب اولمبيك اسفي خارج الملعب. اعتقد ان هذه الحالة كاين يستوجب الطرد، ان هذه الحالة كاين يستوجب الطرد. الفاسي الحالة التحكيميه الخاصة بضربه الجزاء الثانية للمغرب الفاسي، واش كاينه هنا ولا ما كايناش؟ طلال هنا كاينه عملية ديال المسك من طرف اللاعب ديال الرجاء البيضاوي ضد اللاعب ديال المغرب الفاسي، وكاين اسقاط، وهنا كاين خطا اللي كيستوجب ضربه جزاء داخل منطقة العمليات. الخطا ارتكب داخل منطقة العمليات، هنا كاين ضربه جزاء مع الانذار هنا للاعب اللي ارتكب الخطا، ولكن الحكم هنا ما معلنش. وصلنا مجموعة من الصور عليها. ضربه جزاء الرجاء والشرعية، هذه اللي عليها الحكم العلام، وهذه اللي كان فيها نقاش كبير وكبير. تفضل دابا سي مفتوح. مفتوح المقارنة سي مفتوح. لا دابا حتى يعطي هذه عاد يشوف هذه المقارنة ويوضح لنا هذه المقارنة. تفضل. شوف النتيجة، عطينا انت شنو التحليل ديالك عامة. انا ليست هنالك ركلة جزاء بتاتا في هذه الحالة. بالضبط. مهاجم فريق الرجاء الرياضي عبد الكبير الوادي. واش كاين هناك تسلل ولا لا؟ غنتابعوا الاعادة ونخليو السي طلال يعطينا الراي ديالو. لا، الخط غيجاوبك على التسلل. اذا واضح، اذا واضحه. حنمشيو دقه 69، اعلان عن تسلل ضد مهاجم فريق المغرب الفاسي، هل هو موجود؟